اخسر دهون انت وجالس، وعدل سكر الدم بحركة بسيطة انا اسميها حركة المعجزة. اذا حاب تتعلم هذه الحركة كمل الفيديو، حط لي لايك وتعالوا اعلمكم شنو هذه الحركة. حركة السوليوس بوش اب، ما عليكم بالمصطلح تمرين العضلة النعلية. راح افوت هنا بالكرسي. الحركة بهذا الشكل ببساطة، ترجع رجلك للخلف شوية، وبعدها باصابع رجلك ترفع رجلك بهذا الشكل، بهذا الشكل، بهذا الشكل، بهذا الشكل. هاي الحركة البسيطة تخفض وتأثر على السكر لأكثر من 50%، وبنفس الوقت تخليك تخسر دهون ثلاثي. طيب، كيف هذه الحركة البسيطة تساعد انه تخفض السكر وتخسر دهون؟ العضلة النعلية اللي حاليا تشوفوها بالصورة، العضلة الوحيدة اللي تستهلك وتاخذ الطاقة او السكر من الدم مباشرة، يعني حتى تنتج الحركة او حتى تنتج الطاقة تاخذ السكر مباشرة من الدم، فبالتالي انه هي من تاخذ السكر من الدم مباشرة راح تخفض لك السكر لاكثر من 50%، وبنفس الوقت راح تخليك او تساعدك انه تفقد الدهون الثلاثية من الدم. طبعا اذا كنت مصلي، انت اصلا دا تسوي هذه الحركة كل يوم ولكن ما تحس، ولكن نحاول نكثر هذه الحركة احنا وجالسين، احنا ودا نشتغل، لانه already انت اثناء الركوع والسجود دا تحرك او دا تستخدم هذه العضلة، وهذه من نعم الصلاة اللي ما نعرفها، وهاي هسه عرفتوها. هذا الفيديو اتمنى الكل يشاركه حتى يوصل هذا الفيديو لاكبر عدد ممكن. شكرا لكم، سلام.